حين تتحول الوقاحة إلى مشهد عادي. مباراة واحدة كشفت خلل الوعي في المدرجات والميدان والإعلام. خوتي المغاربة، السلام عليكم. قبل ما نبدا، رسالة مهمة لناس مراكش. راه جايين عندكم شي ناس، واحد الجمهور ديال بيوت الرذيلة اللي ما مربيش. ديروا الواجب ديالكم، تفرج في الماتش، طريق ربحوا طريق لوطيل، خسروا طريق المطار. الله يرحم لكم الوالدين، بركة من التفاهة، بركة من كلمة طوا طوا، بركة من كلمة طوا طوا، حيت ما كيحملوا فينا الشعرة. الله يرحم لكم الوالدين، طفح الكيل، وصل السيل الزبى. الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تضحكوا علينا باش تطلعوا les pages ديالكم، ما تبقاوش تضحكوا على الشعب المغربي. الله يرحم باكم، الشعب المغربي صعيب على دين امك تستحمروا. ما تطلعوش les pages ديالكم بسميت خوا خوا وكتمشيو العكس التيار. انتوما كتشوفوا كنحاربوا في ولاد بيوت الرذيلة حيت ما كيحملوناش، وانتوما كتسيبورتيوهم باش تطلعوا les pages ديالكم، باش كتمشيو عكس التيار، باش تخلقوا الفتنة والحدث. الله يرحم لكم الوالدين. ولاول مرة، لاول مرة كنشوف حكومة مسقده وشعب خارج الطريق. normalement في العالم كامل الشعب كيكون مسقد والحكومة هي اللي فيها الخلل. لاول مرة كنشوف المغرب حكومه، نظام، مملكة مسقده. اللهم بارك والله يبعد علينا العينين ديال ولاد الزناقي، ولاد بيوت الرذيلة واللي ما يبغيش بلادي. ولاول مرة كنشوف الشعب خارج الطريق. avec tous mes respects لولاد بلادي، باش نشرحوا نملحوا، لحقاش ولاد بلادي كتسيبورتيو شي مشاويه عندنا كيجيبوا لينا العار، كيجيبوا لينا العار. لحد الان احسن منتخب عربي، احسن منتخب عربي اللي افتخروا به المغاربة جا لبلادنا المغرب ومشى بكل هدوء وما شفنا منه غير الحب والسلام والتقدير والاحترام، هما الجمهور ديال تونس، جمهور دولة تونس. respect توانسه، تحياتي لكم على التربية ديالكم وعلى الاحترام ديالكم وعلى اللطافه ديالكم. vraiment الشعب يستحق الاحترام. اما بيوت الرذيلة، جزاكم الله خيرا. اعطيني فرقه وحده، دولة وحده، هما هذوك راه نحن عارفين ما بيهمش الكره، وقسما بالله ما مسوقين الكره، واقسم بايه الرحمن بولاد بيوت الرذيلة ما مسوقين الكره. جايين نعم سيدي غير باش يخربوا ويرونوا ويشوهوا. سرقوا الكره، غطوا الصورة ديال سيدنا، مشاو شريو التيكيات مزورين باش يتسالاو، باش يقول لك اودي حقا ما لقيناش تيكيات، ولا حقا المراركه شراوهم كاملين باش الجمهور الجزائري ما يدخلش يسيبورتي الفريق ديالو. شفنا اللاعب international، يا حسرة شفنا international، عندكم غا اشاعات. شفنا لاعب international قال لك كياكل، كيسرق l'acajou واللوز. بالله عليك، 2 دراهم. يلا تخيل معايا انت الديكور. شفنا الاعلام ديالكم مخلين عم سيدي الرباط قدو قد الخلا، عاصمة قدو قد الخلا، قد الخلا، كلها اضواء وكلها اضواء. مشى كيقلب لي على البركاسات ويقلب لي على البلاصة اللي مظلمه. زيد داز النهار، ما عمر في حياتكم نقلتوا المباراة ديالنا مباشره. النهار اللي نقلتوها طفيتوا الضو في التلفازه ديالكم، كتقولوا على المروك مشى فيه الضو. يلا شوية ما قضاتش لكم، بقاو يضحكوا عليكم، درتوا ليهم الماء في ال terrain، درتوا لينا الماء في ال terrain في التلفازه ديالكم. يلا انا ما فهمتش، انا ما بقيت فاهم فيكم والو. من اي فصيلة نتوما ديال الحيوانات؟ من اي فصيلة نتوما ديال الحيوانات؟ راه الاصل ما عندكمش، باش نجيكم من الاخر. زيد اللعابه ديالكم même pas خرجوا لدول الناس باش يتعلموا. اجي واش كيدقوا لكم شي حاجة في الصغر، في شي برا في الصغر باللي سميتها المروك، كطلعوا حاقدين ما حامليناش. شنو ذنبنا الا حنا عندنا دولة احسن منكم؟ السي محمد اولد الكرغولي، هذيك راها مملكه. اولد الكرغولي، اولد بيوت الرذيله، هذيك راها مملكه. انت عندك رئاسة مصطنعه، انا عندي مملكة ثاني اقدم مملكة في العالم. راه لا مجال للمقارنه. حنا كنا كنقولوا في الاول باللي حق الله يهدي الاعلام ديالهم الفاشل، الصرف الصحي ديال الطواليطات هو اللي كيعمر لهم راسهم وكيبين لهم شي حوايج من ال AI ومن الكذوب والتخربيق. فهمتي ال plan؟ ما حسب ليناش الشعب داير كيما هكا، ما حسب ليناش الشعب داير كيما هكا. واش رديتوا البال الناس ديال مراكش؟ الله يرحم لكم الوالدين، راه جايين شي كمامر، شي وحوش، شي ولاد بيوت الرذيلة ناقصين تربيه. ديروا الواجب ديالكم الا دارها شي واحد ولا هاه. الله يرحم لكم الوالدين. بالنسبة للمشاهد المغربي اللي كيستعمل السوشيال ميديا، جزاك الله خيرا، ديال الوقيته باش ترجل وتبين الوطنية ديالك. فين ماشي ولد بيوت الرذيلة من المغاربة ديالنا، ولد العاهره، حاشا ولا اللي يكون مغاربه، دار شي تطبيع مع شي ولد الكرغوليه، نوض شوه الدين ديال يماه و signaler وحيد la page، حيد abonné و signaler la page. هذا هو الشعار ديالنا كاملين، الهاشتاغ signaler la page للتفاهه. ماشي الدولة نعم سيدي كتنقي وكت nettoyer وحنا نوسخو. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. غا البارح كنشوفوا واحد راجل، واحد البقرة بزاز لها النهار وما طال، هو كيصعب مرتو، كيناشر مرتو، العالم كيتصاحب معاه وجميع الداعمين نعسوا معاها و invitاوها اللوطيلات، اللي هو داك عثمان اللي حاشا هو اللي يكون مغربي، ولد الدعاره، ولد بيوت الرذيله، ولد تربيه بيوت الرذيله، ولد الديوتي اللي مليوح مرتو نعم اللي قال لك سميتو مروكينو. الله يرحم لكم الوالدين، بداو بداك شنايف البداره، داك ولد الديوتي اللي مدخل داك شبيه محرز. شفتوا شنو دار؟ قال لكم نيكم موك مواتكم في ال terrain ديالكم. مزيان هادي. البارح من عام سيدي داك مروكينو مشى استقبلو في الدار، خاوه خاوه، حط له كسكسو، ضرب كسكسو، خرج من الباب قال لك ما كاين لا خاوه لا. السيد مدخلو لدارو وقال لك خاوه خاوه. مع العلم داك السيد تلاحوا له شي فيديوهات كان كيضرب في المراة المغربيه، ما خلى ما دار فيها، ما خلى ما شوهها، ما خلى ما جمعوا خواتاتكم من الخليج، ما خلى بناتكم نعم سيدي كيديروا ويفعلوا ويتركوا، ما خلى ما posta نعم سيدي بوستات مزورين ديال الخوالجه بالرزه. قحطان القحطاني قال لك على المغربيات وفعلت وتركت، وكان شحال من واحد posta هو كيضحك ويستهزأ، وهو اللي حط الفيديو ديال اللي متقوب من ال terrain، اللي متقوب نعم سيدي كيهبط الماء من الفوق، وما خلى ما ضحك. والبارح في وسط قلب بلاد المغرب، في قلب المملكة الشريفه، مملكة الرجال، مملكة الرسل والانبياء، جاي واحد ولد الكرغولي، ولد الماني المخلط، ابن ال préservatif المتقوب، ولد بيوت الرذيله، يقول لك نيكوكم في داركم. والبارح واكل الطعام عند واحد الديوتي هو ومرته. بالله عليكم الاخوان، بركة من التفاهة، جزاكم الله خيرا. كنبعد كامل البعد، كنبعد كامل البعد، كنعطي اتساع تام لهذه المواضيع، ولكن الغيرة ديال البلاد هي اللي كتهضر. جزاكم الله خيرا. اما بالنسبة للناس اللي كيقولوا داك بوشعر، داك الشبكار، داك ال clochard اللي بان في ال terrain، داك ولد بيوت الرذيل، اش كتسناو منه؟ بغيتي الدليل؟ هاد الدليل. ملي الى مو الوالدة ديالو ما مربياش، بنت بيوت الرذيله، بنت المرحاض ديال فرنسا ما مربياش، كيفاش انت بغيتي ولدها يكون مربي؟ تفرج. المروك مساكن هذوك يبوسوا اليدين، بو عليا مساكن هذوك ميتين بالشر، انا نعرف. قطع الله يدير.